أهلا بكم إلى موجز الأنباء من قناة الجزيرة في قطر. أهلا بكم إلى موجز الأنباء من قناة الجزيرة في قطر. قال مكتب رئاسة الوزراء العراقية إن وزير الطاقة الإيراني رضا أردكانيان قال مكتب رئاسة الوزراء العراقية إن وزير الطاقة الإيراني رضا أردكانيان تعهد بأن تستأنف بلاده ضخ الغاز إلى العراق بشكل عاجل. تعهد بأن تستأنف بلاده ضخ الغاز إلى العراق بشكل عاجل. ونقل بيان لمكتب رئيس الوزراء العراقي مصطفى الكاظمي عن وزير الطاقة الإيراني ونقل بيان لمكتب رئيس الوزراء العراقي مصطفى الكاظمي عن وزير الطاقة الإيراني دعم الرئيس الإيراني لخطوات الكاظمي الأمنية في مواجهة السلاح المنفلت. دعم الرئيس الإيراني لخطوات الكاظمي الأمنية في مواجهة السلاح المنفلت. جاء ذلك خلال زيارة لوزير الطاقة الإيراني إلى بغداد. جاء ذلك خلال زيارة لوزير الطاقة الإيراني إلى بغداد. قال الفريق خالد عابدين الشامي نائب رئيس هيئة الأركان السودانية قال الفريق خالد عابدين الشامي نائب رئيس هيئة الأركان السودانية إن الجيش استعاد 80% من الأراضي السودانية من الأراضي السودانية التي كانت تسيطر عليها مجموعات إثيوبية وذلك بعد قتال مع قوات نظامية وليس ميليشيا مسلحة بحسب قوله. من جهته نفى المتحدث باسم الخارجية الإثيوبية دين مفتي أن تكون بلاده قد حذرت السودان بشأن الخلاف الحدودي وقال إن حكومة بلاده ستعزز جهودها لحل الصراع على الحدود بين إثيوبيا والسودان. واتهم مفتي طرفا ثالثا لم يسمه بتأجيج الخلاف. وأضاف في تصريح خاص بالجزيرة أن دخول ميليشيات وقوات سودانية الأراضي الإثيوبية لن يخدم مصلحة البلدين. أعلن وزير الخارجية الروسي سيرجي لافروف اتفاق روسيا وتركيا على مواصلة العمل المشترك لتسوية الأوضاع في ليبيا. وخلال مؤتمر صحفي في سوتشي مع نظيره التركي أكد لافروف وقوف روسيا إلى جانب تسوية سياسية للصراع الليبي من خلال حوار تشارك فيه الأطراف كافة. من جانبه قال وزير الخارجية التركي مولود تشاوش أوغلو إنه لا يحق لأي أحد أن يطلب من تركيا مغادرة ليبيا. وأضاف تشاوش أوغلو أن موسكو وأنقرة تبذلان الجهود من أجل إرساء وقف لإطلاق النار في ليبيا ودعم التسوية السياسية هناك. عاد الرئيس الجزائري عبد المجيد تبون إلى بلاده مساء أمس بعد استكمال فترة نقاهة في ألمانيا. وأعلن التلفزيون الجزائري الرسمي أن الرئيس تبون عاد إلى البلاد سالما معافا بعد تلقيه العلاج من فيروس كورونا بأحد المستشفيات الألمانية. وبث التلفزيون الجزائري صورا تظهر تبون في قاعة المطار وبرفقته عدد من المسؤولين المدنيين والعسكريين. انتهى الموجز. السلام عليكم.
انتهى الموجز. السلام عليكم.